والله وصلوا له خبر ودز وراي ب 11، 11 شويه. رحت قلت له، ظلت حكاية بقلبي هاي مال جبان، تعرفني يعني وياك شلون كنت. كان يقول لي شنو؟ قلت له، باوعت، قلت هو كان يحب امه، قلت له قول ودعت امي ما اخونك. قال شنو؟ تحلفني؟ قلت له لا، اقول ودعت امي. كان يقول ودعت امي ما اخونك. قلت له قول ودعت ابويا. كان يقول هاي شنو؟ قلت له لا الا دول. قالوا ودعت ابويا ما اخونك. كان زادوا ملح بيناتنا. باوعت اكو قران على الميز يمه، قلت له خلي ايدك على القران واحلف. قالت صدق تحكي؟ قلت له اي والله صدق احكي. قالوا هذا القران ما اخونك. قلت له يلا هسه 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 اقلب. قال يعني قبلت؟ قلت له اي. قال اليوم دازق، وقال اخذ هذا ابن كذا اخذه.